واحد ما تعرفلوش لا اصل ولا فصل، ازاي تثق فيه كده؟ انا مش فاهمه، هو انت عيل صغير؟ بصراحه بقى كان في حاجه تانية عايزه اقول لك عليها بس مكسوفه. حاجة ايه؟ ما تنطقي. حرب كان بيبص لي بصات كده مش اللي هي، وكان بيعمل اي حوار بس عشان يحاول يقرب مني، واخر مره كان اسكتي. بابلو اسكوبار اسكندريه، المعلم عيسى الوزان، اوامر. انا عرفت مين اللي سرقني. مين وانا اجيب رقبته تحت رجلك دلوقتي؟ ده علشان انا هافه ماليش لازمه. لا مش القصد يا معلم عيسى، انا بس كنت بسأل مين اللي قلبه جابه يعمل كده. حرب. حرب دراعك اليمين يا معلم. دراع الشمال اللي يستاهل قطعه. اقطعه. هو كده طلبها وهينولها. الاوامر. تهب وتغطس، تجيب لي اوله واخره. انا متاكد الواد ده وراه حاجه شمال. وعشان انا شمال فهجيب الحاجات اللي ورا حرب الشمال. معلم هحليلك بقك يا حلة امك. طول عمرك بتحلي لي بق يا معلم عيسى. اخفى يا خالص. حرب. دي هتبقى ترامب.